مازال بزاف الاخطاء راهم ينداروا ويدخلوا ماليهم في الحيط. البارح جبت لكم ثلاثة اخطاء ما لازمش ديروها، واليوم غادي نزيد نكمل لكم ثلاثة. اللي ما شافش الفيديو تاع البارح يشوفها وتبعوا اليوم حتى la fin. دروك انايا le rôle نتاعي هي l'anticipation، يعني نسبق الاحداث وننبهك على les pièges قبل ما تطيح فيهم، ولا انت كي تطيح فيهم هاكي تطيح فيهم مش خاص تجي تبكي، ولا نديروها à l'envers، نخلو الناس اللي ما تستاهلش يدخلوا في حيط، كي يعطوهم الكيت يجوا يجروا عندنا باش نديروا لهم ال recours. معكم سامي Consulting، ان شاء الله معايا قبل ما تطيح في ال piège تبع مليح. رابع غلطه، واياك تروح تسجل روحك في la CAF وانت خدام بالعفسه باش تخلص la prime d'activité، فوتها. اقسم بالله وربي راه شاهد، راني نحكي لكم الحكايات اللي صراو في الواقع تاع بصح. يجيو عندي ناس شحال من واحد اللي دخلوا في حيط على جال هادو اللي راني نكرر فيهم. خامس غلطه، هادي يديروها غير المارقين بزاف، تروح تماركي روحك في France Travail اللي كانت بكري Pôle emploi باش تخلص ال chômage. الغلطة السادسة، وهذه راهي باينة، ما تسوقش بلا permis ولا ما تسوقش بال permis تاع الجزائر، وهذاك الخرطي تاع ال permis international فوتوها ما كاش منها. وزيد même بال récépissé وما تسوقش. ونتحدى اي واحد عنده un article de loi ولا مرسوم ولا circulaire يجي يقولها لنا، وكاع نستفادوا ان شاء الله باللي تنجموا تسوقوا بال récépissé. كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم، ال like وال partage مع اصحابكم باش هما تاني كيستفادوا.